أنا في طور النمو لازلت أحتاج الحنو، أحب المرح أحب اللهو كايو. أنا طفل سعيد كل يوم عندي عيد، ومعي تجد الجديد كايو. حياتي تتغير تغيير كبير، وماما وبابا ينيران الطريق. النمو ليس صعب لو لن أمل أو أتعب، أحب اللهو واللعب كايو كايو كايو. أنا كايو. حديقة حيوانات في الساحة الخلفية. كايو متحمس لأنه سيذهب إلى حديقة الحيوانات مع أصدقائه. بابا ماما، سوف أذهب اليوم لرؤية القردة وأيضا الأسود. كايو، حان وقت الذهاب. ستصل كليمنتاين وليو بأي وقت. عليك أن تكون جاهزاً. حسناً، ألا تريد أن تستعمل الحمام كايو؟ ربما أحتاج إلى ذلك. لن نذهب إلى حديقة الحيوانات. نحن آسفون جدا، لكن بيلي أسنانه تؤلمه، وأريد أن أترك ليو وكليمنتاين معكم بينما أخذه إلى طبيب الأسنان. حسناً، لا مشكلة. ستأخذيننا إلى حديقة الحيوانات؟ أنا آسفة جداً حبيبتي، لا أستطيع. عندي أعمال كثيرة وكذلك والد كايو. خاب أمل كايو وليو وكليمنتاين لأنهم لن يذهبوا إلى حديقة الحيوانات. لا تحزنوا، سوف تذهبون إلى حديقة الحيوانات في يوم آخر. لم لا تخرجون للعب؟ نحن نشعر بالملل ماما. بما أنكم مللتم ساعدوني بترتيب الملابس. انظرا، أنا حمار وحشي. حمار وحشي بمنتهى الروعة. حمارا وحشي حمارا وحشي حمارا وحشي حمارا وحشي حمارا وحشي. لا نحتاج الذهاب إلى حديقة الحيوانات، كل الحيوانات البرية موجودة هنا. والآن أي حيوان ستقلد ليو؟ واو واو، أنا دب كبير. واو. وماذا عني ماما؟ ماذا سأكون؟ لا يوجد إلا الجوارب. حسناً، لا أعرف بالضبط، لكن دعنا نفكر في شيء. أصلحت النشافة عزيزتي؟ ما الأمر يا كايو؟ أريد أن أكون حيواناً مثل ليا وكليمنتاين. هذه مشكلة، لنرى كيف نحلها. كليمنتاين حمار وحشي، ليو دب. دب. وأنا ماذا سأكون؟ هذه. حسناً، هذه فكرة. هل تريد أن تكون سلحفاة؟ نعم أريد. حسناً، نريد غطاء. عندي فكرة. يعرف كايو أن سلة الغسيل ستكون غطاء جيدا للسلحفاة. انظروا، أنا سلحفاة أنا سلحفاة. رحلة جمع الأشياء. ماما انتظري، ماذا هناك كايو؟ ساعديني بهذه. حصل كايو على أدوات فنية جديدة ويريد أن تساعده ماما بها. لا وقت عندي الآن كايو، جولي سوف تساعدك. أنا أريد مساعدتك أنت والآن. كايو ليس سعيدا، ينزعج عندما لا تملك ماما وقتا له. أنا جاهز. وصلت جولي؟ أنا أريد من ماما أن تساعدني. يجب أن نخرج الآن، ماما لن تستطيع أن تلعب. لن نتأخر في العودة كايو، ثم أنت تحب اللعب مع جولي. مرحبا.
أهلا جولي، تفضلي. مرحبا روزي. مرحبا كايو. هل عندك مشكلة؟ كان كايو حزيناً ولم يستطع إجابة جولي، لكن جولي عرفت مباشرة مشكلته. أرني ماذا لديك. أريد أن أصنع شيئا وأريد ماما أن تساعدني. أنا أستطيع أن أساعدك، لكنني أحضرت لعبة لنلعب بها. لعبة؟ أين؟ ها هي. أين اللعبة؟ معي هنا كل ما نحتاج إليه لنقوم برحلة جمع الأشياء كايو. ما معنى ذلك؟ في هذه الرحلة سنجمع الأشياء الموجودة في هذه القائمة ونضعها في هذا الكيس. أي قائمة؟ يبدو أنك ستستمتع بوقتك كايو. إلى اللقاء. مكتوب هنا أن أول شيء يجب أن نجده هو ريشة. أتشوق للقيام بهذا، وأنت؟ لكي نكون جامعي أشياء ماهرين يجب أن نفكر قليلاً. لم يكن كايو واثقاً أنه يفهم ما تعنيه جولي، ما يزال يحاول فهم معنى رحلة جمع الأشياء. مثلاً، أين برأيك أفضل مكان للبحث عن الريش كايو؟ لا أعرف. من أين يأتي الريش؟ أتذكر؟ من الطيور. تفكير جيد كايو، وطيور كثيرة تعيش في المتنزه، صح؟ انظري جولي. نعم، أنا أراها. إن كانت الطيور هناك في الأعلى، من الاحتمال أن يكون الريش وجدت واحدة جولي، وجدت ريشة. أحسنت كايو، لنحتفظ بكل الأشياء التي نعثر عليها هنا، اتفقنا؟ يستمتع كايو بوقته كثيراً ويتشوق لمعرفة الشيء الآخر الذي سيبحثون عنه. الشيء الثاني بلوط. أين يمكن برأيك إيجاد بلوط كايو؟ سأساعدك. البلوط يأتي من شجر السنديان، وورق شجر السنديان هذا هو شكله. انظر. وروزي. البلوط جولي. أحسنت كايو، أرأيت؟ قلت لك بأنك ستستمتع بهذه اللعبة أنت وروزي. أنا وجدت كل شيء وروزي لم تجد شيئا. وما أدراك كايو، فربما تجد شيئا. والآن، ما الشيء الثالث على القائمة؟ شيء بنفسجي. بحث كايو في كل أنحاء المتنزه، لكنه لم يجد شيئاً بنفسجياً. في النهاية انظري جولي، شيء بنفسجي. لونها بنفسجي، لكن أخشى أنها لشخص آخر، لا نستطيع أن نأخذها معنا. بنفسجي. أجدت البحث كايو، وأنت أيضا روزي. الشيء الرابع في القائمة هو دبوس شعر. هذا يعني أن علينا العودة إلى البيت. دبوس شعر. سقط عن شعرك وحده. حسناً كايو، أعتقد أن هذه إحدى الطرق لإيجاد الأشياء. لكن الشيء الخامس للبحث عنه هو غطاء زجاجة، ولا تبحث عنه في شعر لأنه من المؤكد لن تجد شيئاً. حاضر جولي. لنفكر، أين نجد غطاء زجاجة؟ وجدت الغطاء. أحسنت كايو. بناء على قائمتي لم يبقى إلا شيء واحد، جرس. الآن تذكر، فكر. سمع كايو صوت جرس، لكنه لم يستطع رؤيته. بدأ يفكر، ربما الصوت آت من الطابق العلوي. بحث كايو عن مصدر الصوت فقاده إلى غرفة روزي. الجرس. اتركيه، أحتاج إليه روزي. كايو، ما رأيك أن تخبر روزي لما أنت بحاجة لجرس دبها؟
الجرس من أجل رحلة جمع الأشياء. يا للروعة، وجدتما كل الأشياء المكتوبة في القائمة. نجحنا. تشوق كايو أن يري ماما وبابا ما فعله هو وروزي وجولي بعد ظهر هذا اليوم. أتعرف، سيكون جميلاً لو وجدنا طريقة لنري بابا وماما الأشياء التي وجدناها. فكر كايو بالأمر وخطرت له فكرة. فكرة رائعة، أنا وروزي سنساعدك. مرحبا جولي، مرحبا كايو وروزي، استمتعتم برحلة جمع الأشياء؟ انظرا. هذا رائع كايو، خرجت في رحلة بحث وقمت بعمل فني. هل استمتعت باللعب مع جولي؟ طبعا، وأريدها أن تزورنا دائما. هل سنلعب لعبة جديدة في المرة القادمة؟ أجل، سنفعل كايو، فأنا أحب أن ألعب معك ومع روزي. العديد من الطهاة. كان كايو ينتظر حضور جليسة الأطفال جولي لتعتني به. كايو يحب أن تأتي جولي. ألم تأتي جولي بعد كايو؟ ليس من عادتها أن تتأخر هكذا. حسناً، تركت خبراً في كل مكان ولم أعثر على جليسة أخرى. إذن آسف عزيزتي، يبدو أننا لن نذهب إلى حفل الزفاف. مرحبا سيد هنكل. كايو يحب السيد هينكل كثيراً، وفجأة خطر له أن السيد هينكل قد يكون جليس أطفال ممتاز. هل تريد أن تكون جليسا لي يا سيد هنكل؟ أنا أكون جليسا لك؟ حقا؟ ماما، بابا، السيد هنكل وافق أن يعتني بي. كايو؟ أنا آسفة سيد هنكل، لم أكن أعرف أن كايو... لا تعتذري، يسعدني هذا. أسرع يا حصاني، أسرع. والآن ما رأيكما بوجبة خفيفة؟ هل ستعد لنا كعكة يا سيد هنكل؟ حين ذهب كايو آخر مرة لزيارة السيد هينكل كان يعد كعكة، وقد أراد كايو من السيد هينكل أن يعد كعكة من كعكاته اللذيذة. أحببت كعكتي، أليس كذلك كايو؟ لكن بما أنني لن أعدها في مطبخي سيكون عليك أن تساعدني. هيا. مريول ماما حتى لا تتسخ ثيابك. نحتاج ل3 بيضات، هل تحضرها لي كايو؟ الآن نحتاج زبدة. هذا ممتاز. هل تعرف أين تضع ماما أواني الطهي؟ أنا سأفتح. أهلا سيدة مورتن. مرحبا كايو، سمعت أن أمك تحتاج لمن يعتني بك وبأختك. أنا والسيد هنكل نعد كعكة. مرحبا سيد هنكل، أود أن أساعد، ماذا تريد أن أفعل؟ هذا ممتاز كايو، والآن علينا إضافة أهم مادة. الشوكولاتة. مرحبا كايو، آسفة لأنني تأخرت. يبدو أن لديك أكثر من جليس ليعتني بك. مرحبا جولي، أتيت لتولي الأمر؟ إذن سأذهب الآن كايو. لا يجوز أن تذهبا الآن، يجب أن تبقيا لأكل الكعكة. كايو فخور بنفسه لأنه ساعد في إعداد الكعكة، وكان سعيدا لأنه سيأكلها مع العديد من الناس. إنها كعكة لذيذة كايو. السيد هنكل والسيدة مورتن ساعداني، لكنها كانت فكرتي أنا. وروزي تستمتع بها أيضا. مرحبا، لقد عدنا. مرحبا، عدنا مبكرين. اعتقدنا أن السيد هينكل سيكون بحاجة للمساعدة. لقد أقمنا حفلة. أنا أرى ذلك، ولديكم كعكة. انظر ماذا أحضرت لك. شكرا ماما، لكن كعكتنا أطيب بكثير. جمع الفراولة. هيا يا كايو، علينا تجهيزك للذهاب. هاي، ألم يصلوا بعد؟ سيصلون في أي لحظة. تفضل، الحقيبة جاهزة. كان كايو متشوقا جدا. اليوم سيذهب لجمع الفراولة مع عائلة كليمنتاين. مرحبا كايو، أمستعد لهذا اليوم؟ هيا كايو، حان وقت الذهاب.
لم يكن كايو مستعدا للذهاب لأن لديه شيئا يجب أن يفعله. كدت أنساك يا تيدي. مع السلامة كايو، أتمنى لك يوما جميلا. بابا، ألن تأتي معنا؟ هذه المرة أنت الضيف الخاص لكليمنتاين. سنعود قبل العشاء. كان بيلي وكليمنتاين يلعبان معا، لذا شعر كايو أنهم استبعدوه. لم لا تلعبان أنتما الاثنان مع كايو؟ لنلعب لعبة السيارة الصفراء. وكيف نلعبها؟ أول شخص يرى سيارة صفراء يقول الاسم بصوت عال. تبدو لعبة ممتعة. كايو حدق في الخارج وبدأ يبحث حوله. سيارة صفراء. لنلعب لعبة السيارة الحمراء الآن. رأيت واحدة، رأيت سيارة حمراء، لقد فزت. وأنا أرى فراولة حمراء هناك، انظروا. رائع. يبدو أننا وصلنا يا أولاد. لم يكن كايو قد ذهب إلى حقل فراولة من قبل، ظن أنه مثل أي حقل آخر. ثم أين هي الفراولة؟ من الأفضل أن يبقى تيدي في السيارة يا كايو. لماذا؟ أنا دائما آخذ تيدي معي. تيدي سيكون بخير هنا وسينتظرك. ستحتاج يديك الاثنتين لحمل السلة. حسناً يا أولاد، انتظروا هنا بينما أحضر السلال، سأعود فوراً. حسناً. لنتسابق، أول من يصل نهاية الفراولة يفوز. هيا كايو. هل يجوز أن يتسابقوا؟ أم كليمنتاين طلبت منهم أن يبقوا هنا، لكن كايو لا يريد أن يستبعد من اللعبة. انطلق. هل أنت بخير؟ لا كايو، انظر إلى ركبتك، إنها تنزف. ماما! لم يكن كايو متألما، لكن عندما رأى ركبته حمراء طلب أمه. ماذا حدث؟ دعني أرى. كان يفترض أن تنتظروني. بسيطة. انتظر لحظة. إنك لا تنزف كايو. أنت بخير. عندما عرف كايو أنه لا ينزف شعر أنه أفضل، خاصة أنه لم يشعر بالألم. انظر، لقد وقعت فوق كومة فراولة. أين؟ انظر، تلتقطها هكذا. وتلتقط الحمراء فقط لأن الخضراء ليست ناضجة بعد. إذن دعونا نبدأ. ليأخذ كل واحد سلة. أنا سأملأ سلتي أولاً. حقاً؟ أنا سأجد أكبر فراولة رأيتها. كان كايو يبحث عن حبات الفراولة الحمراء المخبأة تحت الأوراق. إنها تبدو جيدة. لذيذة. واحدة لبابا، وواحدة لماما، وواحدة لي، وواحدة لروزي، وواحدة لي، وواحدة لتيدي. وبذلك جمع كايو كمية كبيرة من الفراولة، لكن سلته لم تمتلئ لأنه يأكل ما يجمعه. هيا يا أولاد، دعونا نأخذ استراحة لتناول الغداء. انظروا، سلتي ممتلئة. أنهيت عملي أولاً، لقد فزت. لكن هل وجدت أكبر فراولة في الحقل؟ هذه وحيدة كبيرة. ماذا عنك كايو؟ لكن أنا لم أنتهي بعد. أنا الفائز لأنني وجدت أكبر فراولة في العالم. دعني أرى بيلي. هذا رائع. بيلي، هل أخذت تفاحة من سلة النزهة؟ هذه تفاحة. أنت تغش. الغداء جاهز، تعالوا لتأكلوا.
ما الأمر يا كايو؟ ألست جائعاً؟ كايو لم يكن جائعا لأنه أكل الكثير من الفراولة وبطنه يؤلمه قليلا. يبدو أنك أكلت ما يكفي. بإمكانك تناول غدائك لاحقاً، لكن من الآن فصاعداً ضع الفراولة في السلة وليس في بطنك، اتفقنا؟ كايو، أمسك تيدي سيجعلك تشعر بتحسن. بعد فترة قصيرة لم يعد بطن كايو يؤلمه وتناول غداءه كله. هل تريد بعض العصير تيدي؟ أنت متأكد أنك بخير كايو؟ هل تريد العودة إلى البيت؟ لكن كايو أراد البقاء لجمع فراولة أكثر. يريد أن تمتلئ سلته كسلة كليمنتاين. لكن سلتي ليست ممتلئة. ماما، أريد أن أبقى. حسناً، يمكنكم جمع المزيد من الفراولة قبل أن نذهب. امتلأت. واحدة أخرى. ليس لدينا وقت كايو. كل تيدي، هذه الفراولة قطفتها من أجلك. وهكذا قضى كايو أول يوم له في جمع الفراولة. أحبها كثيراً ويشتاق للعودة مرة ثانية.